شنو تقولي لي بعض المرات؟ شنو كتقولي لي؟ شنو كتكون قلبك مرتاح؟ شنو كتقولي لي؟ كنبغيك صافي. شنو كتقولي؟ كضحكي بس انت غادي تقولي je t'aime، تقولي تنبغيك، je t'aime، I love you. اش نقول لها؟ I love you، je t'aime، حبيبتي، مراتي العزيزه. ولكن ماشي ديما تنقولها باش كنكون فرحان، واش فهمتيني؟ باش كتكون هي مقاده راسها وكتكون مزيانه معايا يعني في المنزل، كتكون واحد المعاملة زوينة وهذاك الشيء. لا، كنقولها لو كنبغيك، كنحس بها. مادام انا كنقولها الا وكنحس بها. مشينا عند عمها ومريحين مجموعين العائله، كاين عمها، كاين مرت عمها، كاين مرت خالها، كاين شي هذا، مريحين. ما كيفاش شي حاجة تا قالت لي ما تخوض الحبيب ديالي ولا الحبيبة ديالي وهذا وعمه، وهي تجي الغيرة. قال لمرتو، قال لها 40، قال لها 40 عام وانا واخدك ما عمرك قلتيها لي. 20 مش 40. لا، المهم 20 ولا. الا تهرس من ظهري ما عمرك قلتي لي حبيبه ديالي. Bonne nuit امين، bonne nuit امين. تيقول لي bonne nuit، تنقول له je t'aime، ياك؟ هي اخر حاجة تنقولوا. هي اخر حاجة تنقولوا. الا كان في الناس يقول زعما راه حتى انا ولا je sais pas شناهي. لا، زعما je sais حتى انا في نفس الوقت. هذيك تنقول عليها باللغة الشعبيه، تنقول لها كنبغيك ساره، تنقول لها شي amoureuse amoureuse. En fait قلت له كان خوه، ياك؟ كان ما شكون اللي كان، هو شاد ال PC وانا في مكونيكتي انا وياه من التليفون، من ال PC، غير من هنا لتما مكونيكتين. قلت له شنو كتبت لك؟ كتبت له amoureuse de toi، هو يقول لي aussi. قلت له حتى انت amoureuse، حتى هو تيقول لك حتى انا amoureuse. اذا وحنايا منين كيكون عندنا ديك الرغبة وحنا مازالين صغار، اول حاجة كنفكروا فيها ولا كنبداو بها هي القبلة. ما كنعرفوش بلي القبلة راه محرمة اجتماعية ولا شي حاجة اللي خايبة. كنكونوا غاديين في جرده ولا في مكان بحال هذا، كتوقف انت و le partenaire ديالك، كتشديه في يديه، كتقابلوا، كتبوسوا، حتى لحظة كتلقى البوليس واقفين عليك، la carte nationale. اشنو كدير؟ كتشوف، كتقلب جيبك واش عندك شي 20 درهم، كتقول لي عافاك عمي البوليس اسمح لي، كيقول لك يلا واحد مرة سير لعب قدام داركم، راه كثرتوا، راه البساله هادي، كونوا تحشموا. Voilà، يعني بوسه ولا جريمة. ولا جريمة. وهذا الشيء شفناه صافي شحال. هو حتى البوليسي il était construit ديال ال collège. Oui، حتى البوليسي il est construit psychologiquement، قادو لهذيك القضية هو ان حتى هو مقموع وبزاف تاع الحوايج. تزوجات امو. En plus oui، لا، en plus نتاع انه la loi معطيه انه ما يلقاش هذاك الشيء، هو ماشي تيجي تيتعامل معاك بالقانون، تيجي تيقول لك طق طق طق، عيط الله راه يلاه، واش عقبت كيشبع فيك، بدا تبربيق، لا انت لا هي، عاد تيهزك تيديك. الثقافة ديال المجتمع ديالنا اللي كيجيو هذا الشيء غريب، فهمتي اش بغيت نقول لك؟ يعني انك باش انك تقول يعني هادشي ماشي ديالنا حنا، هادشي زعما من هادشي زعما ماشي ديال برا، ماشي ديالنا حنا، ديال ولادنا مؤامرة. Voilà. هادشي اللي قلتي، حيت المجتمع ديالنا، قلتي l'entourage، ça dépend de l'entourage، حيت المجتمع ديالنا احشو عنده عيب انك تقول كنبغيك في الزنقة. ملي كنبغي نشوف صاحبي كنبقى انا وياه كنبلانيو من قبل في بلاصة قهوة اللي ما يكونوش كيجيو لها البوليس، هذه اول حاجة. قهوة اللي يكونوا كيجيو لها les couples، باش على الاقل نحسوا براسنا في واحد الانتماء، واحد البلاصة ما نكونوش غرباء. وكنجلسوا وحنا خايفين، ما نقدرش نشد ليه في يديه ولا يكونوا بيناتنا ودي جوج. القهوة تجلس فيها واحد la couche sociale معينة، ماشي قهوي، ماشي تقدر تخرجي للحومه وتجلس. وحتى الا بغيتي مثلا hôtel، voilà، بغيتي غير تدخل تخلص la chambre ديالك، غدير شي حاجة اللي بغيتيها، ضروري خص يكون عندك واحد الورقة كتبرر ان داك السيد راك شرعا قانونا انه partenaire ديالك، خصكم تكونوا مزوجين او لا ما تمارسوش الحب. وهذا الشيء كيولي لينا حوايج اللي خطير، كيولي لينا الاغتصاب، كيولي لينا عنف، ولا الكبت في المجتمع، كيولي تحرش قبيح. وهذا الشيء حنا كنبقاو نتشكاو منه، هو راه جاي منا. نشوفوا في des cafés، les locaux مثلا، des maisons تاع des amis تنريحوا فيهم. ولا اننا كنديروا حاجة اخرى، كنهزوا les sacs à dos ديالنا وكنخرجوا للخلا وكنديروا les tentes وتما كنعيشوا، ما كانش اللي يحكم عليك. يعني اي حاجة بينا نديروها تنديروها بالتخبيه، اي حاجة بينا نديروها تنديروها بالتخبيه. ولينا تنقولوا الحب وحنا مخبيين. بالنسبة لهم الا كتبغي بصح. هي غتمشي تدق باب ديال ديك الدار وغادي تتزوج. Voilà. Sinon تخرج الدور شي حاجة بالنسبة لهم غير تفليه. ماشي ça dépend la doctrine، ça dépend على les règles اللي حاطين هما باش يقدروا la société. Donc ولكن واش obligé انني نولي في واحد le certain âge اللي نقدر نتزوج فيه عاد نقدر نحب؟ راه possible. غير باش نرجع الفكرة اللي قالت. لا بغيتي عيش معاها في بيت وكوزينه، المهم هذيك مراتك وخديتيها بالشرع وبالقانون. ولا ما تفلاش علينا على بنتنا عافاك. هذيك هي la vraie description. ولكن واش حتى غنوصلوا l'âge ديال 20 ans ولا 25 عاد غنبدا نحب، يعني عاد غيبدا ذاك الحب. يعني قراو اصلا البنت هما بلا عندها واحد le ticket، واحد le ticket انت راه انها باقي صالحه للاستعمال. Une fois تخرج تجي vierge صافي مشات تبيريمات. حتى هي تقدر تحمل انك تزوج بواحد البنت اللي déjà فقدت العذريه ديالها، اللي déjà عندها دوزت علاقات سابقه مع دراري اخرين. عندها des expériences كيما حتى هو. Personnellement كما قالت لي ساره، انا عندي des expériences، حتى هي خاصها يكون عندها des expériences. يعني هي حر، هي كما هي كانت حره في حياتها. يعني انا ماشي هي شي حاجة اللي خارجه من الشركة ولا شي، ماشي objet، هي واحد l'être humain اللي عاش مده قبل ما يتلاقى معايا. يعني tout ce qui compte هو انها تكون ماشي نقول le genre ديالي، وانها تكون انسانه، فهمتيني، تكون دماغها زوين، المهم تكون واحد الانسانه، هي تكون انسانه في حد ذاتها. اما المراة ماشي هي la virginité. حنا on lutte، يعني كنحاربوا، تنحاولوا اننا comment dire كنتمردوا على اي حاجة، على تقاليد، اعراف، اي امور اللي تعطات لينا وحنايا ما كناش موافقين عليها، ولكن في نفس الوقت كنتخباو، في نفس الوقت ما تنخرجوش بوجهنا مكشوف وكنقولوا داكشي اللي بغينا، لاننا غادي نقدروا نتلقاو في اي لحظة واحد الهجوم، واحد المباغته اللي شريرة بزاف وحنا ما غنتحملوهاش.